يعني صدق كذب، من الصبح مطلعك من غبشه الله لحد ما مكمل الرملات، والدكتور هسه تريد تجي، شو اقول انا بالله؟ السلام دكتور، ان شاء الله ما بقى شيء. سلامة، حتى ما له خلق اسلم. هاي سالفه. جابوا لك ماي؟ والله دكتور لا ماي ولا اكل، من الساعه 6 وهسه ب3 صارت، كل شيء ماكو. هسه راح اجيب لك انا ماي واكل. نعم الله عليك. تفضل هذا الماي. هذا ماي. زايد عليه. هذا الماي. تحمد الله والشكر لان انا جبت ماي وكيكه وهذا العصير هذا اكلك. كيكه وعصير. عمي زايد عليك. هذا الشغل وهاي الشمس الحاره. انا اليوم حرمت جهالي ما جبت لهم لا كيكه ولا عصير. انت دكتور وعندك خير من الله، يعني انت شايف الفقير من يشتغل البيت شو يسوي؟ يترسنا اكل فقير ما عنده فلوس، انت غني والحمد لله والشكر. هسه كملت؟ تريد لو ما تريد؟ لا ما اخذ. انا راح اروح اجيب لفات. تجيب لفات؟ اي. جيب لي وياك كم لفه. اجيب لك وياي؟ اي نعم. صدق هو الغني كافه.